ها حجي، شلونك؟ هلا ابني، هلا. بويا، انا جايك بموضوع. فلوس ماكو وما انطي. لا بويا، مو فلوس. لعد ايش رايد؟ بويا، اقول لك بس بيناتنا. قلقتني، قول ايش رايد، شكو؟ بويا، اريد اتزوج. قم قم، يريد يتزوج الفاهي، قم. بويا، حسب حسابك، اذا ما تزوجني بعد ما اسقي الزرع. يلا ماشي ماشي، روح شغلك، انا اشوف لك مره. صار بويا، رايح. عمي عمي عمي، استغفر الله، هذا منين جت فكرة الزواج براسه؟ هذا منين يجيب له فلوس وزوجه؟ وانا ادري بيه فاهي مو قدها. لازم اسوي له فكرة اخليه يشيل فكرة الزواج من باله. وصلت، ماكو غير هاي الفكرة اخليه ينسى موضوع الزواج. خلنا نروح. تعال تعال ولك. ها بويا، جاي جاي. شوف ولك، حصلت لك مرة، بس لازم تروح تشوفها حتى اذا عجبتك ازوجك اياها. بويا، ايه، بس انا اخاف. تروح لو ابطل؟ لا بويا، رايح. خلاص، شوف، روح تلقاها باطراف البستان، تروح تشوفها، تقعد وياها، تسولف وياها، حتى اذا عجبتك نبلش وازوجك، ماشي؟ هذيك شلون حاكيها؟ انا استحي، شو ورطني؟ ها ولك. بويا، بطلت، ما اريد اتزوج. ليش؟ بويا، هاي ما تتفاهم، بس حاكيتها تجي تضربني. بويا، بس وصلت سبتني وسبتك وقالت بتصل هنا احشم هالمنطقة عليك. اويلي، هاي صاير بيك بويا؟ بويا، عوف فكرة الزواج، الف مرة احسن لك. بويا، انا راح اسقي، احسن لي. الله وياك بويا، روح اسقي احسن. هو انا اعرفك فاهي، بعد ما اعرفك وما تدبرها، ليش اورط روحي بيك وخسر فلوس عليك؟ خو من هيجي انتهت السالفة.